الحان وشباب في الثمانينات، يعني في سنة 83 82 وروح، كانت واش نقول لك، كانوا اصوات، كانوا يعني même تلاميذ، كانوا خريجين يعني كونسيرفاتوار، كانوا خريجين جمعيات. donc واش تحبني نقول لك كاين اصوات، لكن ماشي كيما اصوات تاع اللي كانوا. لجنة التحكيم، انا ما نقدرش نحكم في لجنة التحكيم، je peux pas les jurer، je peux pas les juger plutôt، ما نقدرش. علاش؟ خاطش ماشي انا اللي خيرتهم ولا واحد اخر، خيروهم المسؤولين. فنان باش يكون يعني بمعنى الكلمة لازم يدرس موسيقى، هذه حاجة الاولى. والفنان اللي ما درسش موسيقى يعني وسعفو الحظ، هذاك كان حظ ديالو، كان ربي معاه. يعني هذا واش نقدر نقول لك.